ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي مولاي إلهي قد مد إليك الخاطئ المذنب يديه بحسن ظنه بك يا سيدي مولاي. إلهي قد جلس المسيء بين يديك مقرا لك بسوء عمله وراجيا منك الصفح عن زلله يا سيدي. إلهي قد رفع إليك الظالم كفيه راجيا
راجيا لما لديك فلا تخيبه برحمتك من فضلك. إلهي قد جثى العائد إلى المعاصي بين يديك خائفا من يوم تجثو فيه الخلائق بين يديك يا مولاي. إلهي جاءك العبد الخاطئ فزعا مشفقا ورفع إليك طرفه حذرا راجيا وفاضت عبرته مستغفرا نادما إلهي وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك وما عصيتك إذ عصيتك وأنا بك جاهل ولا لعقوبتك متعرض ولا لنظرك مستخف يا مولاي. ولكن سولت لي نفسي وأعانتني على ذلك شقوتي وغرني سترك المرخى علي. فمن الآن من عذابك من يستنقذني وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني. فيا سوءتاه غدا من الوقوف بين يديك إذا قيل للمخفين جوزوا وللمثقلين حطوا. أفمع المخفين أجوز أم مع المثقلين أحط. ويلي ويلي كلما كبر سني كثرت ذنوبي. ويلي كلما طال عمري كثرت معاصي. فكم أتوب وكم أعود. أما آن لي أن أستحي من ربي. اللهم فبحق محمد وآل محمد اغفر لي وارحمني واغفر لي يا أرحم الراحمين وخير الغافرين.
صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاه، وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله، وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله، وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله. اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها، وكل عظمتك عظيمة. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره، وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها، وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله، وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها، وكل أسمائك كبيرة. اللهم إني أسألك بأسمائك كلها. اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها، وكل عزتك عزيزة. اللهم إني أسألك بعزتك كلها. اللهم إني أسألك من مشيتك بأمضاها، وكل مشيتك ماضية. اللهم إني أسألك بمشيتك كلها. اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطلت بها على كل شيء، وكل قدرتك مستطيلة. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها. اللهم إني أسألك
من علمك بأنفذه، وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه، وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك، وكل مسائلك إليك حبيبة. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه، وكل شرفك شريف. اللهم إني أسألك بشرفك كله. اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه، وكل سلطانك دائم. اللهم إني أسألك بسلطانك كله. اللهم إني أسألك من ملكك بأفخره، وكل ملكك فاخر. اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه، وكل علوك عال. اللهم إني أسألك بعلوك كله. اللهم إني أسألك من منك بأقدمه، وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها، وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت، وأسألك بكل شأن وحده وجبروت وحدها. اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك، فأجبني يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. افزعي عند كربتي، ويا غوثي عند شدتي. إليك فزعت وبك استغاثت، وبك لذت لا ألوذ بسواك، ولا أطلب الفرج إلا منك. فأغثني وفرج عني.
يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير، اقبل مني اليسير واعف عني الكثير، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي، ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. يا عدتي في كربتي، ويا صاحبي في شدتي، ويا ولي في نعمتي، ويا غايتي في رغبتي، أنت الساتر عورتي والآمن روعتي والمقيل عثرتي، فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين. سبحان من يعلم جوارح القلوب، سبحان من يحصي عدد الذنوب، سبحان من لا يخفى عليه خافية في السماوات والأرضين، سبحان الرب الودود، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يؤاخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الحنان المنان، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الجبار الجواد، سبحان الكريم الحليم، سبحان البصير العليم، سبحان البصير الواسع، سبحان الله على إقبال النهار، سبحان الله على إدبار النهار، سبحان الله على إدبار الليل وإقبال النهار، وله الحمد والمجد والعظمة والكبرياء مع كل نفس وكل طرفة عين وكل لمحة سبق في علمه، سبحانك ملء ما أحصى كتابك، سبحانك زنة عرشك، سبحانك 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.
قبل أن يأتي الصباح اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. إنه شهر دعانا الله فيه للدعاء، في صلاة الليل ناجي طارقا باب السماء. إنه شهر دعانا الله فيه للدعاء، في صلاة الليل ناجي طارقا باب السماء. اقرأ القرآن فالقرآن حبل للرجاء، سترى فيه سبيلا للفلاح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. إنه شهر عظيم ماحيا كل الذنوب، وانتظار المهد فيه صار من تقوى القلوب. اندب الغائب وابكي حينما يأتي الغروب. اندب الغائب وابكي حينما يأتي الغروب. قل له ماتت ليالينا الملاح. قل له يا صاحب الأمر متى يوم الظهور. غيبة صغرى وكبرى وبنا الدنيا تدور. قل له يا صاحب الأمر متى يوم الظهور. غيبة صغرى وكبرى وبنا الدنيا تدور. فمتى تظهر حتى تملأ الكون سرور. فدمانا يا ابن طه تستباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اندب المهدي شوقا ثم ناديه البدار. أمك الزهراء ماتت بين باب وجدار. لطمت خدا وكسر الضلع يشكو الانكسار. وعلي قلبه بين الجراح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. قل له عجل ونادي يا لثارات الغريب. قتلوه سحقوه وبقى جسما سليب. قل له عجل ونادي يا لثارات الغريب. قتلوه سحقوه وبقى جسما سليب. ها هنا ظل ثلاثا عاريا فوق الكثيب. صدره قد صار بيتا للرماح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. قل له العباس يا مهدينا عند الفرات. قطعت كفاه لله وأبكى الكائنات.
قل له العباس يا مهدينا عند الفرات قطعت كفاه لله وأبكى الكائنات. ملك الماء ولكن ما ارتوى قبل الهداة، قمر الزهراء في العلياء لاح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. إنه شهر عظيم ماحيا كل الذنوب، وانتظار المهد فيه صار من تقوى القلوب. اندب الغائب وابكي حينما يأتي الغروب، قل له ماتت ليالينا الملاح. قل له يا صاحب الأمر متى يوم الظهور، غيبة صغرى وكبرى وبنا الدنيا تدور. قل له يا صاحب الأمر متى يوم الظهور، غيبة صغرى وكبرى وبنا الدنيا تدور. فمتى تظهر حتى تملأ الكون سرور، فدمانا يا ابن طه تستباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اندب المهدي شوقا ثم ناديه البدار، أمك الزهراء ماتت بين باب وجدار. لطمت خدا وكسر الضلع يشكو الانكسار، وعلي قلبه بين الجراح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. قل له عجل ونادي يا لثارات الغريب، قتلوه سحقوه وبقى جسما سليب. قل له عجل ونادي يا لثارات الغريب، قتلوه سحقوه وبقى جسما سليب. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. إمساك غفر الله لكم يا مؤمنين. إمساك غفر الله لكم يا صائمين. إمساك
لك يا الله يا صائمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي، أسكنتنا دارا حفرت لنا حفر مكرها، وعلقتنا بأيدي المنايا في حبائل غدرها، فإليك نلتجئ من مكائد خدعها، وبك نعتصم من الاغترار بزخارف زينتها، فإنها المهلكة طلابها، المتلفة حلالها، المحشوة بالآفات، المشحونة بالنكبات. إلهي، فزهدنا فيها وسلمنا منها بتوفيقك وعصمتك، وانزع عنا جلابيب مخالفتك، وتول أمورنا بحسن كفايتك، وأوفر مزيدنا من سعة رحمتك، وأجمل صلاتنا من فيض مواهبك، واغرس في أفئدتنا أشجار محبتك، وأتمم لنا أنوار معرفتك، وأذقنا حلاوة عفوك ولذة مغفرتك، وأقرر أعيننا يوم لقائك برؤيتك، وأخرج حب الدنيا من قلوبنا كما فعلت بالصالحين من صفوتك، والأبرار من خاصتك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك ما أضيق الطرق على من لم تكن دليلا، وما أوضح الحق عند من هديته سبيلا.
إلهي، فاسلك بنا سبل الوصول إليك، وسيرنا في أقرب الطرق للوفود عليك. قرب علينا البعيد، وسهل علينا العسير الشديد، وألحقنا بعبادك الذين هم بالبدار إليك يسارعون، وبابك على الدوام يطرقون، وإياك في الليل والنهار يعبدون، وهم من هيبتك مشفقون، الذين صفيت لهم المشارب وبلغتهم الرغائب، وأنجحت لهم المطالب، وقضيت لهم من فضلك المآرب، وملأت لهم ضمائرهم من حبك، ورويتهم من صافي شربك، فبك إلى لذيذ مناجاتك وصلوا، ومنك أقصى مقاصدهم حصلوا. فيا من هو على المقبلين عليه مقبل، وبالعطف عليهم عائد مفضل، وبالغافلين عن ذكره رحيم، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله
أكبر الله أكبر الله أكبر جل جلالك أنت العزيز وأنت غفار الذنوب وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن عليًا ولي الله أشهد أن عليًا وأبناءه المعصومين حجج الله حجج ونعم الحجج. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.